أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سمي العجم. اليوم نسأل سؤالات العجيبة بالفلسطين وبالعرب وعن القتال والحرب بالمسلمين ما بين اليهود، وأسأل من معلومات الجهاد في الدنيا من شيخ شيرباز تلميذ شيخ عبد السلام، وهو عالم في الأمور في كل فنون بالجنوب الإشياء والخراسان. الشيخ شيرباز عالم ماهر النفسيات وعلامة في الأمور الدنيا والتجربة في العزايم. يا شيخ، كيف تفكر وتنظر حالات المسلمين بالفلسطين وبين الفساد اليهود بالعالم الدنيا الآن في الزمن الحاضر، وخصوص العرب حارسة لأهل الفلسطين وصبيان العز ونساء العرب، كيف يبكون لشربهم ليس لهم ماء غير سن أيمن غير جراثيم وغير غيب، ويبكون لبيوتهم وبمسكنتهم ولنصرتهم. وكيف الجهاد فرض عين على المسلمين أم لا؟ الفرض الكفاية. كيف حالات الأقوام المتحدة بمسألة فلسطين وغيرهم؟ نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، أيها الفتى، شكرا لك دعوتنا في زمن الفتنة ولإظهار السرائر من معلومات العرب ولعزائم اليهود. أيها الفتى، سؤالاتك كثير، لكن في سؤالك جوابه لطيف ودقيق وعجيب وغريبة وكثير مشكل بأشكال الآتية. الأول سؤالك: لأي وجه مغلوب المسلمين في الدنيا؟ جوابه: ترك الجهاد والعسكر. والثاني سؤالك: كيف تنظر وتفكر المسلمين العرب وكنساء العجم اليوم بهذا الوقت، يعني كمثل نساء، لأنه النساء مسكنتهم في بيوتهم، يعني في قعودهم في بيوتهم. وكيف يغلبون على الكفار بالاتفاق الممالك العرب لكن ليس لهم اتفاق ما بينهم؟ وكيف يبقون على رزقهم وعلى مسكنتهم وعلى الصبيان والضعفاء؟ الجواب هنا من طرفنا، يعني ما عملوا بالقرآن وما عملوا بالحديث وما عملوا بحزء أسلحتهم، يعني ما يحبوا بأسلحتهم. الجواب: ما عملوا بالقرآن كما بهذه الآية: ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. ما بنصرهم وما بمحبتهم ما بينهم، ولكن الضعفاء يدعون لكل مسلم. هذا جوابك: ما عملوا بالقرآن وما عملوا بأخذ الأسلحة. جوابه: يحب اليهود والنصارى كما أول سؤالك، ويحب اليهود والنصارى، يعني ما عملوا بالقرآن وما بفكرهم بأنفسهم بممالك العرب أن يفكر بدفاعهم. لم يأتي عليكم هذه الوقت في فلسطين. كيف تنظر إعانة المسلمين والأقوام المتحدة؟ الممالكة المسلمين مقروز في مكانهم، والأقوام المتحدة هو التنظيم الأمريكي
يجري بإشارته، واستعمل إذا يشاء فتحارب فيحارب، يعني كيف يشاء، وإن تحارب فحارب لها، وإن شاء لم يتحارب لا يحاربون. لم يستعمل وهو بالاستعمال بمصرخي الأمريكية. كيف يشاؤهم أيها الفتى المسلمون بفكرهم وأذهانهم يظنون ظن الجاهلية، وظنهم كظن الوحشي. ظن المؤمنين والمسلمين ظنهم على الأقوام المتحدة متى يجيء بنصرتهم بالفلسطين، ويجيء بالطيارات مثقلة بالبارود وبالنار الحارقة. إذا استعمل أسلحتهم فيحرق النار المسلمين والبنين والصبيان. لم يترك شيئا في الأرض المسلمين شيئا مذكورا. هذه الإعانة والنصرة من أقوام متحدة. كيف نصرتهم وتنظيم لإعانة اليهود في الدنيا؟ فلهذا أمة المسلمون يبكون ويحزنون ذلك النقص المسلمين لأجل ترك الجهاد. هذا لأي نوبة ولأي وجه يجيء كل اليهود إلى المسلمين لأجل ترك الجهاد وترك العسكر وترك أسلحتهم. ما أقول إلا الدعاء للمسلمين، لكن العرب 44 ممالك ولم يتفقوا ما بينهم بحفاظة ممالكتهم وبحفاظة صبيانهم، ويبكون في كل أيام. فينبغي لنا وأن سؤالك الجهاد فرض أم لا؟ جهاد فرض بمسلك سفيان الثوري وبعض التابعين، عندهم الجهاد فرض عين في هذه الوجهة، لأجل ذلك في كل لمحة فرض عين، ففرض الكفاية ببعض التابعين وعند بعض التابعين. ما أقول لكم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.